وكيكه واش من كيكة، لا في الشكل ولا في المذاق، لذيذة بنكهه البرتقال. عندي 3 ديال البيضات، كاس ديال سكر سنيده، النكهة ديال البرتقال. كنخلطوا كلشي طراب اليدوي. من بعد غادي نضيفوا العصير البرتقال، كاس العنبه ونصف كاس ديال الزيت النباتية، وكنخلطوا. وفي الاخير كنضيفوا الدقيق. ضفت الكاس الاول، غادي نزيد ليه الكاس الثاني وجوج خمارات، ومن بعد غادي نغربلو كلشي وغادي نخلطو. كنحصلوا على قوام اللي ما كيجي لا ثقيل لا خفيف. غنخوه في هذا ال moule وندخلوه للفران مسخن على 180 درجه. كنشعلو من التحت حتى كطيب، عاد كنشعلوها من الفوق باش تحمر. هذا هو الشكل ديالها من بعد ما خرجتها. ومن بعد غادي ندوزو باش نحطوا الكريمة اللي كنديرو في الفوق، اللي كتحتوي على عصير البرتقال، النشا ونكهه البرتقال، وكنديروه على نار مهيله حتى كيعقد لينا الخليط، وكنضيفوه على الكيك ديالنا على هذا الشكل، وكنخليوها حتى كتبرد وكنزينوها. بالنسبة.